هذه واحد سن الخرز، الماء قام يصب فيها اخرزه. سبحان الله العظيم. الخرز طبعا هذا كان يسكون بنت السودان، هذا الخرز يصب الماء فيه هنا. هذه واحد سن الخرز، الماء قام يصب فيها اخرزه. سبحان الله العظيم. الخرز طبعا هذا كان يسكون بنت السودان، هذا الخرز يصب الماء فيه هنا.